عملي كسائق تاكسي، بديت اشتغل بسيارات التاكسي، وهي السيارة المفضلة عندي كراون ياباني القديم. فبديت تقريبا من التسعينات ولحد الان انا كلها بالسيارات الكراون. عطلاتها قليله، عطائها كثير، فنحمد الله ونشكره على هذه السيارة الراقية. عاشت وياي هاي السيارة من التسعينات ولحد الآن، واعتبرها كصديقتي الوفية. هاي السيارة الكراون متانتها كلش قوية. أولا شاصي، ثانيا اصطاب اكسل عيني، ثانيا جاردن سحب مو دفع. فسيارة يعني هي خصصت كتاكسي، عملية، كلش عملية. يعني شوف، كل واحد جد جده كان بالكراون، زين، يعني صارت وراثة هاي الكراون، مو مثل هسه يبيعها يروح يدور غيره، غير سيارة غير سيارة. بس اكو جماعة متعلقين بهاي السيارة. سيارة مضبوطة مريحة. الله وكيلك انا اطلع الصبح، من الصبح فرحان، لان اعرف سيارتي سيارة امان. دا يشتغلون على باب الله، يفترون كله چابك، ما توقف السيارة، ما توقف، مو مثل الجماعة. بس انا نزل الدبة، حماوة فورك وبرد وتحرك واطلع. ماكو، تنقر الصبح تبحث مي ودين، توكلنا عليك يا الله. هاي الكراوين، هاي الكراوين خيرها موجود، يا سبحان الله، هي مرزوقه. ها سعدون، هذا مو سعدون، هذا مو سعدون، هذا مو ابو عباس. يا سبحان الله يشبه. الله، أنا بعض السيطرات ياخذون تحية للسيارة، ياخذون تحية للكراون ويصيحوا لها أم الخير، لأن فعلا أم الخير. يا ريت ترجع السيارة الكراون، يا ريت. هاي قبلة لها من هسه.